سلام الغزالات ديالي، hi، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، هانيين، اموركم مزيان، صحتكم لاباس. نتمنى تكونوا كاملين في امان الله وحفظه. الغزالات ديالي توحشتكم، الزينات ديالي، الشميعات المنورين عليا القناه، الله يحفظكم ليا كاملين. توحشتكم بزاف البنات، والله غير سمحوا لي على هاد الغبره. قبل ما كنبدا الفيديو دائما كنوجه الشكر للزينات الغزالات الوريدات اللي ما شاء الله عليكم والصلاة على النبي عليكم، كتخرجوا من الفم ديالكم غير العسل والكلام الزوين والكلام الحلو اللي كيعطيني الطاقة الايجابية الصراحه، هو اللي كيدفعني للامام. شكرا للغزالات ديالي كاملين، الناس اللي كيدخلوا عندي الخاص وكيخليو لي التعاليق والكومونتيرات الزوينة، لا من المغرب ولا خارج ارض الوطن. تحية كبيرة من القلب لكم كاملين، والناس الجالية المغربية اللي ما كنساكمش دائما، شكرا لكم بزاف بزاف على الكلام الجميل والكلام الطيب، الله يجازيكم بالخير. شكرا لكم بزاف صراحة، كما كتبغيوني حتى انا كنموت عليكم. تحية كبيرة لكم الغزالات ديالي. راكم عارفين البنات، والله الا غبرت عليكم، غير سمحوا لي تقريبا هذه شي 3 semaines ما صورتش لكم، 3 الاسابيع بالحساب. الا رجعتوا الفيديو اللي قبل من هذا غتلقاو دايز عليه 3 ديال الاسابيع، وكل نهار البنات من حاجة كتديني الحاجة، والله ما تنسى لي البنات، راكم عارفين. بقاو تدخلوا عندي البنات الانستغرام والتيك توك، تا راه كنتقاسم معكم اي حاجة وكنبارطاجي معكم، غير كنسالي من هنا ندوز لهادي، نسالي من هادي ندوز لهادي. كيخليو لي البنات التعاليق هنا حطي لينا، كيخليو لي البنات في الجهة الاخرى حطي لينا. والله البنات غير مع الوقت وكل نهار راني باغا نصور لكم، غير ما ساليتش. ولكن اليوم قلت دابا والو والو، كنت كنصور في التيك توك، قلت والو غنحط الغزالات الزوينات ديالي فيديو على القناة. وبما انني دائما كتعرفوا اختكم نجاة، كنغبر وكنجيب لكم الجديد البنات. وراه بارطاجيت هاد الكريم اللي غنوريكم دابا، بارطاجيته حتى في التيك توك والناس كيسولوني عليه بزاف بزاف. هو صراحة انا داير ضجه في مواقع التواصل، باش ما نطولش عليكم، اللي هو اوليوسكين البنات، راه غتلقاو في مواقع التواصل داير واحد الضجة كبيرة كبيرة، وكلشي كيهضر عليه، كلشي كيجربو. وقلت لي مالا كتعرفوا اختكم نجاة حتى حاجة ما كتزهق ليا، ضروري اختكم نجاة كنجرب كلشي بما يخص الجمال وهاد les produits، ضروري كنجرب اي حاجة. اختكم نجاة كتدخلوا عندي كتلقاوني درتها وكنهضر لكم عليها. كانت زوينة البنات، راني كنوريها لكم، ما كانتش زوينة راني ما كنحطهاش كاع، باش راكم عارفين ان تحط شي حاجة خاص تكون عن تجربه شخصية وتكوني déjà استعملتيها ودرتيها وتكون عندها نتائج اللي كما كنقولوا واحد ال résultat اللي efficace وكتكون 100% زوينة. اش غنقول لكم البنات على هاد ال pommade؟ نجبدها تشوفوا ال tube ديالها، ها هي اوليوسكين البنات. كدير، نقول لكم بعدا الثمن ديالها، هذه كتاخذ من la pharmacie، كدير 17 درهم البنات. خاصة بالبشره الجافه والحساسه البنات. نتوما راكم عارفين la peau ديالي انا كيفاش دايرة، ناشفة وحساسه. بحال دابا البنات هاد الايام كتكون حرارة، كتصبح ليا هنا طبيعة حمراء هنا طبيعة حمراء، عي من هذاك الصهد البشرة ديالي بحال دغيا كتنشف. راكم عارفين البشرة اللي كتكون حساسة ونفس الوقت كتكون جافة صعيبة، هي من انا كنقولها بشرتي واقيلا اخيب بشره والله العظيم البنات. لان البشرة اللي كتكون بشره مثلا بيضاء ولا هادي، ولكن الا كانت البنات حساسة وجافه راها خايبة. البشرة هي اللي تكون صراحة normale، تكون عادية ما كتضرش، ولكن الاغلبية صحاب البشرة البيضاء كتكون عندهم البشرة جافة وحساسه، لان البشرة كتكون بيضاء بزاف كتكون حساسة، سواء مع البرد كتنشف، مع الصهد كتنشف، كيوليو فيها طبيعة حمرين. والله الا هاد الايام البنات راه الصهد، وراكم عارفين اني انا كندير غير les crèmes، ما كنديرش les fonds de teint اللي كيزمتوا البشرة، ولا غير المرطبات الوصفات و les écrans ديال la pharmacie. وكنستعمل اصلا les produits ديال la pharmacie، ما كنستعملش شي حاجة ديال مالي الماكياج اللي نقول لكم كندير fond de teint داكشي البنات تحاولوا تبعدوا منه، t'éviter ولا بغيتوا la peau ديالكم surtout دابا الصهد تلقى البشرة نقية وزوينه، ما فيهاش دوك الثقاب، ما فيهاش داك الحبوب اللي كيبرا زرق، كتكون البشرة زوينة ديما البنات كتيدغاطيوها. وانا هاد الشيء علاش البنات مني شفت هاد اوليو سكين دايرين عليها واحد الضجة في مواقع التواصل، كترطب كتيدغاطي زوينة زوينة، لانها البنات هي متكونه بجوج ديال المكونات اللي هما زوينين وصحيين للبشره. اللي المكون الاول ديال اوليو سكين البنات هو فيتامين سي، وفيتامين سي ملي كنقولوا فيتامين سي كنقولوا النضارة، كنقولوا تنقولوا التبييض، تنقولوا l'éclat الوجه، كيعطي واحد الاشراقه، الوجه كيولي منور. لان vitamine C الا عندكم غير vitamine C بوحدو كديروه من الليل لليل نقيطات، كيكون على شكل سيروم. دابا نشاركو معكم، كنت déjà شاركتو معكم البنات، هبطوا les vidéos القدام اللي كنت حاطه، راه حاطه لكم كلشي. كنت خديتو البنات من شركة pharmacie، واعر vitamine C البنات، غير هو بوحديتو الا كديريه للوجه ديالك من الليل لليل، راه واحد البياض، واحد l'éclat، واحد اللمعة كما كنقولوا، الوجه كيبقى كما كنقولوا حنا بالدارجة منور، كتكون اختي منورة. وفيها البنات هذا vitamine C وفيه زيت اللوز الحلو، متكونه بجوج ديال المكونات اللي في هاد البوماده. وهادو جوج البنات ملي كنقولوا زيت اللوز الحلو كنقولوا vitamine C، كنعنيو بالنضاره البشره، كنعنيو l'éclat البشره، كنعنيو بديك كما كنقولوا منورة لينا البشره. زيت اللوز الحلو خاص ب la beauté، بالجمال ديال الوجه البنات، وكيعطي حتى واحد الترطيب، كيعطي نضاره زوين بزاف زيت اللوز الحلو. حتى les cernes كيحيدهم الوجه، كيكرم لينا حب الشباب اللي فيها الحبوب في وجهها، وكيرطب وكيعطي واحد النضارة كما كنقولوا. و vitamine C كذلك البنات في التبييض وتوحيد اللون وفي l'éclat وبزاف ديال الحويجات. واختي وهاد البوماده هادي فيها جوج، هاد الجوج اللي قلت لكم دابا كلهم البنات كاينين في هاد البوماده زوينة يا البنات، غير هي ما ديروهاش ليا في الشمس، راها زوينة وغزاله، surtout البنات البشرة الجافه. البشرة الدهنية اختي بلا ما تشريها، غدير لك غير الحبوب، لان البشرة ديالك déjà دهنيه، كتطلق لك الزيوت، كتطلق لك ديك فيها هرمونات مجهدين، كتطلق لك ليدام، وهذه كترطب بزاف وغيطلق اختي البشرة ديالك دهنيه، وهذه غتعطيك حتى هي الدهون وغترطب لك اختي، غادي تفاعل داك الترطيب وداك الزيوت اختي، غادي تطرطق لك الحبوب في وجهك. تقولي اختي نجاة قالت لي لا الحبيبة ديالي بشرتك دهنية ما ديريهاش، ما تشريهاش اختي، خلي تنجيب لك شي حاجة ديال البشرة الدهنية اللي تنشف ليك وتحيد لك الحبوب وتنقي لك la peau ديالك. هذه خاصة الناس اللي عندهم la peau بحالي انا، البشرة جافة وحساسه، هما اللي غادي يستعملوها. وكتستعملها البنات بالليل، هذه غديروها بالليل، من الليل غدهني لي اختي الوجه ديالك ويكون نقي، غاسلاه الصابون ديالك ولا le gel اللي كتستعملي ولا اي حاجة اللي كديريها لوجهك انت، وشنو كتستعملي لوجهك بالليل، كتغسليه ليا من داك الماكياج وداك l'écran اللي كتكوني دايرة بالنهار ولا اللي اي حاجة مولفاها لوجهك، نقية ليا مزيان ونشفيه، وديري لي اختي Oleo Skin للوجه ديالك وباتي بها. غزاله يا البنات، زوينه. surtout انا البنات كيكون عندي هاد البليصه اللي هنا حداني في كتنشف، وعندي هاد الدقن ديالها البنات كينشف ليا، كتكون عندي بحال القشيرات هنا وقشيرات هنا، وفي الجبهة ديالي كيكونوا بحال القشيرات، وشي خطره حتى في الحنيكات ديالي كيصبح ليا الوجه ديالي انا، حيت بشرتي عارفاها خايبة جافة وحساسه، نلقى فيها الحموريه، نلقى فيها قشيرات، وما كنعرفش ملي كيجيني داكشي، رغم انني كنرطب البنات. ولكن الصراحة ملي شريت هذه عجبتني النتيجة ديالها. نتوما البنات انا وجهي دابا ما دايرة ليه حتى شي حاجه، حتى l'écran باقا ما دايراش، حتى كنكون خارجه عاد كنديرو. كنديرها بالليل صافي، في الصباح كنوض كنغسل وجهي عادي غير بالماء، ماشي كنديرش لا الصباح الصابونه البنات، لا كنديرها بالليل. الصباح كنغسل وجهي عادي، كتوضي كتغسلي وجهك، عاود تغسلي وجهك مزيان بالماء مزيان مزيان صافي، وكديري l'écran ديالك ملي كتكوني خارجه، ما تخرجيش بها مثلا هي غسله وجهك غير بالماء وتخرجي، لا غديريها البنات l'écran ديالكم هذا بالنهار، بالليل هي كديروها على بشره تكون نقية مغسوله محيد منها كاع داك التخربيق ديال النهار كاملين، كتبغي البشرة تكون نقية، كديريها كدهني بها عادية، ما كتحمر ما كتحرق لك وجهك ما حتى شي حاجه. النهار الاول انا صراحة حرقتني واحد شوية شي شوية هنا حدا نيفي، لان البنات كان عندي هنا بحال القشيرات بحال الجفاف، حرقتني فيه شوية في الصباح. سبحان الله صبحت هذيك البليصه رطيطبه، ما بقاو فيا لا قشيرات لا والو. من بعد بديت كنديرها كل نهار، دابا البنات شي اسبوع وانا كنستعملها صافي ما بقاتش كتحرقني. حتى النهار الاول قالت لي بحال ديك البلاصة متضرره ولا جافة بزاف، حتى ديك البليصه هنا ولات لي حمراء بكثرة ما كتقشر دوك القشيرات الصغار. صافي النهار الثاني الثالث البنات ما بقاتش حرقتني، mais واخا تحرقك البنات لا لقات عندكم القشيرات غادي تحرقكم، ولكن راه ما كدير حتى شي حاجه، كيصبح الوجيه ديالكم صافي نقيقي زويون وكيتحيدوا منكم دوك القشيرات. الصباح غسلي ليا وجهك عادي بالماء، ديري ليا l'écran وتوكلي على الله اختي وسيري فين غتمشي للعمل ديالك ولا هذا. زوينة يا البنات غزاله صراحه، وانا نقول كل نهار البنات غنبارطاجيها مع البنات، غنبارطاجيها مع البنات، والله القسم ما ساليتش. ولكن البنات راني حطيتها في التيك توك اللي انا. دايرة ماشي نفس السمية البنات ديال القناه. راكم عارفين التيك توك ديالي الاول كان تهكر ليا مشى، وكنت دايرة بالاسم ديال القناة اللي هو نجاة بيوتي، وحليت واحد الثاني اللي هو نجاة بيلاختي. اي نجاة بيلاختي، تدخلوا عندي ودخلوا عندي الانستغرام اللي هو بنفس السمية ديال القناة نجاة بيوتي بنفس الصورة، الا البنات التيك توك الاول اللي كان عندي بنفس القناة ونفس السمية ديال الانستغرام هذاك مشى ليا، ودرت التيك توك واحد اخر اللي هو نجاة بيلا. دخلوا عندي الانستغرام، دخلوا عندي البنات التيك توك وتابعوني، وما تنساوش تابوناو ديما القليب وديك الكلمات الزوينين ديالكم الغزالات ديالي. يلا اختي، المهم انا درت لك فيديو اليوم وجبت لك اختي الجديد، هاك ما تبقيش كتشوفي فيا اختي، ديري لي بصيمة وشي تعليق وبارطاجي لصحاباتك الزوينات الغزالات اللي تا هما كتستافدي منهم. قولي لهم اختي، هضري لهم على هاد ال pommade وصيفطي لهم الفيديو، قول لهم تابونا وديروا البوماده زوينة الا كانت بشرتكم حساسة، راها زوينة البنات غادي تنفعكم، خاصة دابا مع الصيف الحرارة الوجه ديالنا حنا عارفينو كاين. شوف واخا دابا ديري اللي درتي، اراك الوصفات، اراكم الترطيبه البنات la peau ديالكم، الوجيه، اليديدات، الرجيلات، الوجه، حيت كلشي كينشف. شوف اختي حنا كنرطبو كينشف، ما بقى غالي ما كيدير والو، راه غادي تولي في مشكلة كبيرة اختي. يلا اختي بارطاجي ليا الفيديو، ها هو اوليو سكين pommade الغزالة ورخيصه اختي غير 17 درهم. ما تبخليش عليا شي تعليق زوين، like، partage مع حبابك وصحابك ان شاء الله باش الفائدة تعم للجميع. وكنموت عليكم الزوينات ديالي. يلا اختي ما تبخليش عليا بشي تعليق يكون زوين، واللي اول مرة غادي يشوفنا حتى هو يتابونا في القناة ديال نجاة بيوتي، القناة اللي ولات ديالكم ومنكم الصراحة بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى، وبفضلكم كتزيد الامام وكتطلع درجه درجه، الحمد لله والشكر لله لكم الغزالات. وحتى انا كنبغيكم بزاف بزاف. المهم البنات هانتوما كنوريكم هذا باش تسكريني، راها معروفة البنات اوليو سكين معروفة، اي pharmacie ولا parapharmacie كتلقاوها عندها. صافي سيروا خذوها وزوينه كما قلت لكم، فيها مكونات اللي زوينين، vitamine C وزيت اللوز الحلو، وهادو معروفين بالنضاره وبالجمال وب la beauté و l'éclat الوجه اختي، وراكم غزالات ومنورين ومنوريني، وبغيتكم دائما نور على نور الزوينات ديالي. نموت عليكم انا من القلب الزوينات. يلا اللي اول مرة كيشوف الفيديو واحد ال like، خلينا التعليق ويتابونا وفعل خاصية الجرس باش يبقى يوصلوا الجديد ديالنا. وكنموت عليكم الزوينة ديالي، ما سخيتش بكم. وصلت النهاية ديال الفيديو، نضرب لكم موعد جديد، فيديو جديد الغزالة ديالي. السلام عليكم.